هنا بنشر عني التاير. جاي كنت جاي شوية مخلص مشوار وبنشر التاير، سبحان الله. فكان معي ربيعي جزاه الله خير، وكان مستعيل يعني، فقلت له روح برايك الامور طيبة. اي نعم، وادزها مناك لين هذا وين، واللي يطوف علي يدق هرن بيب بيب. انا شوابه بيب، تشوفونه قيض تشوفونه قيض موت، طيط وطيط وطيط وطيط. انا من البارض ما يحتاج كلمة تصيب كلمة تخيب. والله شالنها على ظهري، دازنها يعني دازنها كذا المكان ما شوية موت. والله العظيم قسم بالله ان صدق لي قال والله بيشوق بيعوق بي تجريح يا الجارح، تشوفني بخير يثب لا عقل سارح.